رباب. رباب، ايش تسوين؟ قاعد ارسم السيدة زينب. اي؟ من قاعدة جو الشجرة، وكان اجى يزيد ومعاوية وكسر الشجرة مالتي. اويلي، تحبين السيدة زينب؟ اي. ايش تعرفين عنها؟ اعرف عنها كل شيء. يلا سولفي لنا شوية. اعرف انه من كانت هذا صغيروني. اي. هذا كانت قاعدة، وبعدين يمكن يزيد ما ادري منو. اي. وظل يطق بيها يمكن. اويلي. ايه. ايه، وراحت مشي. ايه. وياها ظلت رقية. تبكي.